بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي نعمل الضرايب على الجوجل ادسنس. How to make taxes on Google AdSense. Right on Google AdSense. هتكتب على جوجل كروم ادسنس. ماشي. وهتبتدي تدخل على صفحة الجوجل ادسنس على حسابك على جوجل ادسنس بالايميل بتاعك. هتدخل على ادارة المعلومات الضريبية اللي هي Manage Information Taxes. ماشي. ممكن نجيبها عن طريق الصفحة الرئيسية او ممكن عن طريق الاشعارات النوتيفيكيشنز او عن طريق الدفعات البيمنتس الدفعات. ماشي. هتلاقي ادارة المعلومات الضريبية you will find manage information taxes. ماشي. هندخل على ادارة المعلومات الضريبية، هتضغط عليها اضافة المعلومات الضريبية enter information taxes. انتر يور ايميل، هتدخل الايميل بتاعك الجيميل بتاعك بتاع الحساب الادسنس. ماشي. والباسورد بتاع الادسنس جيميل الادسنس والباسورد بتاع الادسنس. ماشي. انتر يور جيميل ادسنس جيميل اند باسورد اند ادسنس باسورد، وهتدخل الباسورد. ماشي. وهتضغط نيكست التالي. هيطلع لك الصفحة دي. ماشي. بيقول لك نوع الحساب ايه، اكونت تايب هتختار سنجل فردي، يبقى نوع الحساب فردي وتضغط نيكست. اكونت تايب السنجل. هل انت مواطن مقيم في الولايات المتحدة؟ هتكتب لا. Are you a citizen of the United States? No. هل انت مواطن امريكي؟ لا. اختار نوع النموذج الضريبي. هنختار رقم 1 اللي هو نون امريكان، اللي هو الغير الامريكيين لانك مش شخص امريكي، اللي هو WBBEN. تشوز WBBEN. ماشي. هنختار اول نموذج للغير الامريكيين the first type for non-American. هنختار اول نموذج للغير الامريكيين. ماشي. اللي هو WBBEN. ونختار فتح نموذج open form. هيفتح لنا النموذج اهوت اللي هنكتب فيه الاسم والعنوان. This form we will write our full name. هنكتب اسمنا بالانجليزي بالكامل. اسمنا بالانجليزي بالكامل. Write your full name in English. هتكتب اسمك بالانجليزي بالكامل. لازم بالانجليزي؟ لازم بالانجليزي. You must write your name in English. For name in English. ماشي. يبقى هنكتب اسم الفرد، اسمك بالكامل. ماشي. وعندنا المنطقة هنختار مثلا أنا من مصر، هكتب مصر Egypt. I am from Egypt. I will write Egypt. ماشي. يبقى هتكتب اسمك بالكامل. Write your full name in English. هتكتب اسمك بالكامل وهتدخل عنوانك والرقم البريد. Write your address in English. كل حاجة بالإنجليزي. اسمك بالإنجليزي، البوست كود بالانجليزي، الرقم البريدي بالانجليزي، الادرس بالانجليزي. هتكتب عنوانك بالانجليزي. ماشي. كل حاجه بالانجلش. write your full name in English. write your address in English. write your country in English. write your post code in English. هنكتب كل حاجه بالانجليزي. ماشي. زي ما انتم شايفين دلوقتي هنكتب كل حاجه بالانجليزي. ماشي. دي الاستمارة اللي احنا هنملاها. هنختار مثلا انا من مصر، مقيم في مصر، هكتب مصر. جنسيتي مصري، هكتب مصري. I will choose my country Egypt. وما تكتبش اي رقم في التين كود. اما يجي يقول لك اكتب رقم في التين كود ما تكتبش. don't write any number in 10 code. ماشي. ما تكتبش اي رقم في التين كود. العنوان، عنوان الاقامة الدائم هتكتب صح عليه ان انت اخترت عنوان الاقامة. وايه، وهتبدأ تكتب ايه عنوانك بالتفصيل. write your address in English.
هتكتب عنوانك بالانجليزي write your address in English، وتكتب رقم تليفونك بالانجلش write your telephone number in English زي ما انتم شايفين اهوت، كل حاجه بالانجليزي، اسمك بالانجليزي، عنوانك بالانجليزي، رقم البريد بالانجليزي، المقاطعه اللي هي المحافظه، انت من محافظه ايه، ماشي. بيقول لك هل العنوان البريدي مطابق is the postal code is correct بريس يس. هل تريد المطالبه بنسبه اقتطاع اقل بموجب معاهده ضريبيه، يعني do you have a tax treaty with America، هل انت عندك معاهده مع امريكا، هتختار لا، ماشي. يبقى اهم حاجه في التين كود ما تكتبش اي رقم، ولا تكتب رقم بطاقتك ولا رقم تليفونك في التين كود، خلاص. وبعد كده تضغط نيكست، ماشي. وبعد كده تضغط نيكست، اؤكد ان المعلومات صحيحه make sure confirm that the information is correct. هيقول لك بقى وقع، هتكتب اسمك القانوني بالكامل، اسمك بالانجليزي write your full name in English for signature، علشان التوقيع هنكتب بقى اسمنا بالانجليزي write your full name in English، هنكتب اسمنا بالانجليزي ونختار يس انا الشخص اللي موقع. وبعد كده التالي، هل بيقول لك هل اجريت اي نشاط في جوجل مع الولايات المتحدة؟ لا طبعا. did you do business with the United States، هل انت عملت بيزنس مع الولايات المتحدة؟ هتختار لا، لا، ماشي. occur confirm that information is right، يعني انت بتأكد ان المعلومات دي صحيحة، هتكتب صح. السؤال اللي بعده have you ever received payments، هل انت قبضت قبل كده فلوس من اليوتيوب؟ لا طبعا انا لسه ما قبضتش، فاختار لا، ماشي. واضغط continue، خلاص. يبقى الحالة هي مقبول accepted I accepted in information in management information taxes، اوكي it's accepted، الحالة مقبول. وبكده انا عملت الضريبة بدون التين كود. ما تكتبش تين كود لانك التين كود ما تعرفوش. وشكرا.